Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Bilal Mustafa. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice sur la droite dans le plan. Un exercice concernant les élèves de tronc commun, BIOF bien sûr. Alors, بالنسبة لهذا l'exercice هذا, c'est un exercice parmi les exercices qui se posent dans les contrôles. Donc, كيتعطى بزاف بحالو في les contrôles. Et l'exercice est exactement déjà posé au contrôle, il y a déjà tout le temps faire un contrôle. نبغيكم تستافدوا منه. Donc chers élèves تحاولوا تتبعوا معايا. Donc نبداو على بركة الله. عندنا l'exercice, le plan P est menu d'un repère OIG, soit A les coordonnées ديالها, voilà A1, B2 moins 1 et U égale à vecteur I plus vecteur G. Détermine une équation cartésienne de la droite D passant par A et deux vecteurs directeurs U. Très bien. نبداو بالكيستيون الاولى. دونك ملي تنبغيو نلقاو ليكواسيون كارتيزيان كاين عندنا واحد الطريقه كنستعملو فيها ديتيرمينا، ولكن الطريقه اللي تنفضل انا بالنسبه لي زاليف و تياخذوها و تتكون على بورتي هي الطريقه اللي المعتاده اللي درت كاع في لي فيديو اللي فاتوا. باغي نلقى ايكواسيون كارتيزيان تنمشي نقلب على فيكتور ديريكتور ديال لا دوات، داكور، نعرف لي كوردوني ديالها وشي بوين كاينه في لا دوات تنعرفو حتى هي لي كوردوني ديالها. دونك كنحتاج جوج حوايج، فيكتور ديريكتور وواحد البوين من هذاك لا دوات. دونك بالنسبه لا دوات دي قلنا الفيكتور ديريكتور ديالو دابخي لا كيسيون سو يو فينا هي فينا يو راه كتساوي فيكتور اي بلس جي. واحد المعلومه الله يرضي عليكم خاصكم تكونوا عارفينها، انه ديما الله يرضي عليكم الا لقيتو شي فيكتور مكتوبه كومسا ا مضروبه في الفيكتور اي، هاد اي اللي عندنا راه تنهضر على هاد اي اللي تتكون في الغوبير، داكوغ، بلس بي فيكتور جي، هاد جي اللي عندنا تنهضر على هاد جي اللي كاين هنايا في الغوبير. هاد الا عندنا او مكتوبه اون فونكسيون ديال هاد لي فيكتور اي و جي، راه من هاد ليكريتور يمكن لي نستنتج انه لي كوردوني ديال او لابسيس غادي يكون هو هذاك العدد اللي مضروب في اي، هنا راه هو ا، ولوردوني هو هذاك العدد اللي مضروب في جي، هنا غادي يكون بي. بون الا عندنا شي اكريتور كوم سا وبغيت نستنتج لي كوردوني ديال الفيكتور، ها هما فين هما. العدد اللي كاين هنا تيكون هو لابسيس، والعدد اللي مضروب في جي اللي هو بي راه تيكون هو لوردوني، داكوغ. وغادي نعقلو على الله يرضي عليك، سي تري امبورطون. دابا شنو غادي ندير؟ اون او شنو عندنا في او كتساوي اي بلس جي، داكوغ. دونك U لي كوردوني ديالها شنو هما في هاد الحالة؟ غادي تكون 1 1، العدد اللي كاين هنا واحد وهنا واحد. est un vecteur directeur de quoi? Directeur de delta, ou bien D. Donc l'équation s'écrit sur la forme كناخد هاد العدد اللي كاين هاد لوردوني كنضربو في x 1 fois x c'est x بلس لوبوزي ديال هاد العدد كنضربو فيها y. شنو لوبوزي ديال 1؟ سي موان 1 في y راه هي موان y، دونك جيكري ديريكتومون موان y بلس c ايكال à 0. دونك ديما هاد العدد اللي كاين هنا كنضربو في x 1 fois x c'est x، والعدد لابسيس اللي كاين هنا كنشد لوبوزي ديالو نضربو فيها y بلس c. مزيان، بقات ليا غير سي الا بغيت نحددها ناخد شي نقطه كتنتمي لهاد لا دوات دي. دونك ناخدو لو بوين ا، و ديجا ا عندنا لي كوردوني ديالها، اي اون ا شنو هما لي كوردوني ديالها؟ فوالا خلي هادشي يبقى يبان. اون ا لي كوردوني ديالها 1 1 مالا ابارتيان ا دي، دونك puisque A appartient à D, donc A les coordonnées ديالها vérifie هاد l'équation. غنمشيو نعوض x و y بلي كوردوني ديالها، تولي عندي 1 moins 1 plus c égale 0. donc c راه تتساوي 0، d'accord. alors
l'équation cartésienne de D. أكيد هو هادشي أنا غير باش منضيعش وقت. Et quoi? X moins Y égale à 0. X moins Y égale 0. Et c'est terminé. D'accord? Alors, sur question 2. Soit delta, atteint delta, il montre que D parallèle à delta. قال لي يبين أن D راه parallèle مع delta. Très bien. حنا ملي تنبغي نبينو واحد دو droite parallèle، واحد لا تكنيك خصك تكون ديما تدور في دماغك. سير قلب على الفيكتور ديريكتور ديال دي وفيكتور ديريكتور ديال دلتا، وخاصك ملي تحسب الديتيرمينو ديالها تلقى زيرو. اون فوا تلقى زيرو راك جاوبتي على السؤال. داكوغ مزيان. دونك شنو نجي نكتب هنا؟ اون U واحد est un vecteur directeur de quoi? De D. Et بالنسبة لدلتا كيفاش تنحددو الفيكتور ديريكتور ديال المستقيم ديال واحد لا دروات غير من الغوبريزونطاسيون بارامتريك بالشكل ديالها باينة. أنا نذكر بالغوبريزونطاسيون بارامتريك تكتب بصفة عامة على الشكل إكس كيساوي أ بلوس واحد عدد نسميه ألفا فوا تي، و إيكغيك تساوي واحد عدد بي بلوس واحد عدد نسميه بيتا فوا تي افيك تي ابارتيان ار تنكتبو هنايا. دونك هذا هو لا فورم ديال الغوبريزونطاسيون بارامتريك. و تيكونو هاد الأعداد مضروبين في تي ألفا و بيتا تيكونو هما لي كوردوني ديال واحد الفيكتور ديريكتور ديال هداك لا دروات. هاد الأعداد لي مضروبين في تي هنا و هنا تيكونو هما لي كوردوني ديال الفيكتور، واحد الفيكتور ديريكتور ديال لا دروات. واحد لا دروات عندو بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور. واحد المعلومه اخرى بالنسبه لهاد تي، راه تقدروا تلقاو تي، تقدروا تلقاو كا هنا و كا هنا، تقدروا تلقاو لاندا. دونك المهم هذاك الحرف اللي تيكون هنا راه تيكون سي ان بارامتر ريال، ماشي بالضروره خصو يكون تي. سي بون. اذا هنا دابخي لي دوني من الغوبريزونطاسيون بارامتريك تتبان لينا الفيكتور ديريكتور هما لي كوردوني ديالها شنو غادي يكونوا؟ هما دوك الاعداد اللي مضروبين في تي هنا وهنا. هنا بالنسبه بحال عندنا هنا 0 بلس تي، وهنا عندنا موان تي بلس تي. دونك العدد اللي مضروب في تي هنا واحد وهنا واحد. دونك حتى بالنسبه لدلتا اون في واحد est un vecteur directeur de quoi? de delta. ملي تيكون عندنا واحد دو فيكتور عندهم ميم كوردوني، هاد دونك ديرها باراليل دلتا. يمكن لي هنا مادام عندي نفس الفيكتور يمكن لي نقول ديرها باراليل دلتا، او بيان نقدر نجي نقول اي اون ديتيرمينون ديال او بصفه عامه. انا ندير لكم الطريقه اللي هي اون جينيرال تنستعملوها هنا. صدفه خرجت لنا ميم فيكتور، ملي تخرج لنا ميم فيكتور راه يمكن ليك ديريكتومون غير هاد الجوج تقول دونك ديرها باراليل دلتا. مي دو فاسون جينيرال ها هي الطريقه اللي غندير هنا هي اللي تولي تستعمل. يعني تلقى لي فيكتور ديريكتور ديال هاد لي دو دروات و تمشي نحسب الديتيرمينو ديالهم، خصني نلقاها كتساوي زيرو. غنجي ندير هنا لي فيكتور لي كوردوني ديال او واحد هما، لي كوردوني ديال فيتا هما واحد، بعد واحد في واحد ناقص واحد في واحد دونك زيرو. دونك تحت من هادي ديريكتومون غادي نقول دي راه باراليل ا دلتا. دونك فيما تعطيني شي كيسيون مونطري دو دروات باراليل، parmi les techniques اللي نقدروا نستعملو كنقلبوا على لي فيكتور ديريكتور ديال هادو بجوج تنحسبوا الديتيرمينو ديالهم، خصنا نلقاو زيرو، ضروري نلقاو زيرو. دونك جاوبنا على لا كيسيون. نمشيو لكيسيون 3. soit D prime, voilà l'équation, montrer que D prime et delta 150 ont un point C quand déterminant ses coordonnées. نبينو D prime و delta 150 ونلقاو les coordonnées ديال C. هنا نقدروا ديريكتومون نمشيو نحلو لو سيستيم اللي فيه ليكواسيون كارتيزيان ديال دي بريم و ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا. حنا دي بريم عندنا ليكواسيون كارتيزيان ولكن دلتا ما عندناش ليكواسيون كارتيزيان ديالها. عندنا دلتا عندنا غير الغوبريزونطاسيون بارامتريك. دونك سي با غاف، نقدروا ناخذوا ليكواسيون في لو سيستيم اللي غادي نخرجوا، غنديروا ليكواسيون كارتيزيان ديال دي بريم اللي هي شناهي اكس
moins 4y plus 3. هذه l'équation cartésienne ديال d prime. و دلتا بيسكو ما عنديش l'équation cartésienne ديالها يمكن لي ناخذ حتى ل représentation par حتى هي راه مزيانه. غندير x égale t و y égale moins 3 y égale moins 3 plus t. دونك شنو درت؟ خديت l'équation cartésienne ديال d prime خديت ل représentation paramétrique ديال دلتا. كنحلو هاد لو سيستيم. هاد لو سيستيم اللي تتكون داير فيه نتا ايكواسيون كارتيزيان و ريبريزونطاسيون بارامتريك شنو تدير؟ كتشد هاد لي فالور ديال اكس و ايكغيك اللي كاينين في الريبريزونطاسيون بارامتريك كتعوضهم في هاد ليكواسيون ديال لا دوات في ليكواسيون كارتيزيان. دونك شنو غندير هنايا؟ دونك ناخدو هادي 1 و 2 نعوضهم هنايا. شيولي عندي تي موان 4 اكس عوضتها ب تي و ايكغيك غنعوضها بهاد ليكسبريسيون. شيولي عندي 4 فاكتور موان 3 بلوس تي بلوس هاد 3 ايكال 0. كنمشي نحل هاد ليكواسيون نلقى تي. ملي نلقى لي فالور ديال تي كنجي نعوضهم هنا في هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك حتى نلقى البوان دانترسيكسيون. شتولي عندنا هنا تي بلوس 12 موان 4 تي بلوس 3 تي مع موان 4 تي هي موان 3 تي و 12 بلوس 3 سي 15 الجهة الأخرى تولي موان 15. دونك تي شنو غتساوي؟ موان 15 سور موان 3 راه هي 5. موان 15 سور إلا قسمنا على موان 3 راه هي 5. احنا لقينا تي. دابا شنو غنمشي ندير؟ غنمشي ناخد لي فالور ديال تي ونجي نعوضهم هنايا. دونك x égale à 5 et y égale à moins 3 plus 5. Ça veut dire هنا تبقى 5 وهنا قش تكون عندنا نخلو غير 5 داكوغ وغادي نحسبوها راه سي 2. دونك ou bien d'où هاديك البوان دانترسيكسيون ديال دلتا و دي بريم راه هي سي. لي كوردون ديالها هما هادشي اللي خرجينا هنايا 5 2 et le point d'intersection. كتب هاد لا فراز et le point d'intersection de D et delta. شوفوا الطريقة شنو درنا الله يرضي عليكم. l'équation cartésienne ديال D prime représentation paramétrique من بعد شدينا هاد لي زيكواسيون اللي فيهم représentation paramétrique عوضنا x و y عوضنا في ليكواسيون كارتيزيان خرجت لينا ايكواسيون. حلينا هاد ليكواسيون باش نلقاو لي فالور تي لقينا فالور وحده. شدينا هاد الفالور ديال تي عوضنا في الريبريزونطاسيون بارامتريك هنا وهنا. اون فوا عوضناها عطاتنا واحد لي كوردوني 5 2 وهاد 5 2 راه هي لي كوردوني ديال سي. اي سي تيرميني بور سيت كيسيون. غنمشيو لكيسيون 4. déterminer les coordonnées de E telles que ABC soit un parallélogramme. La question très simple d'ailleurs هادشي شفتو في الكوليج. دونك غادي نقول ABCD et parallélogramme. signifie que الله يرضي عليكم عقلوا على هادي مزيان. شتي ملي تيكون عندنا واحد الباراليلوغرام ديما تيكونوا فيه واحد دو فيكتور متقابلين تيكونوا متساويين. باش ما تبقاش تضيع الوقت الرسام باش يبان لك فين هذوك المتساويين ديما عندك الحق تاخذ ام كيو و ان بي. ام كيو و ان بي راه ديما متساويين هادو بهذا الترتيب هذا الاولى مع الاخرى والثاني مع الثالثه داكوغ. وكاين عندنا عاوتاني ان ام و بي كيو. من نتوما ديما عقلوا على هادو احسن الاولى مع الاخرى والثاني مع الثالث. يمكن لكم تاكدوا انت الا درتو باراليلوغرام ان بي كيو شوفوا ام كيو هي هادي و ان بي راه هي هادي هما متساويين داكوغ. نتوما باش ما تضيعوش الوقت بقاو جالسين ترسموا ديما الاولى مع الاخرى والثانيه مع الثالثه. دونك شنو نجي نكتب هنا الاولى مع الاخر يعني فيكتور ا دي ياك هادشي اللي عطيني ا بي سي دي. نو سي با ا بي كاين شي بروبليم هنايا لانه المشكل ما عندناش لو بوين سي عندنا سي مي هادي تكون لو بوين او جو كخوا دي حد دي ما كايناش
A B C E. نتمنى ما يكونش شي خطا في الكيسيون الاخرى. دونك شنو تكون عندنا في هاد الحاله؟ تكون عندنا A E كتساوي B C. من بعد كنمشي ملي تنقول واحد الفيكتور كتساوي فيكتور بمعنى لابسيس ديال هادي كيساوي لابسيس ديال هادي والأوردوني ديال هادي كيساوي. بالنسبه للابسيس ديال ا او كيفاش تنلقاو؟ كندير اكس او موان اكس ا. لابسيس ديال هادي كيساوي لابسيس ديالو هنا اكس سي موان اكس بي اي. لوردوني عاوتاني ديال هادي كيساوي لوردوني ديال هادي. عطينا واحد ليكواسيون هنايا لوردوني ديال هادي كيفاش تنلقاو؟ ايكغيك او موان ايكغيك ا. ولوردوني ديال هادي سي ايكغيك سي موان ايكغيك بي. هادشي راه شفتو في الكاتريام عام. فوالا سيتادير نكتب هنايا من بعد دو بوان نبدا نعوض. اكس او غتبقى كنقلبو عليها اكس ا سي ان اكس سي شحال كتساوي؟ يلا لقينا سي لقينا 5 2. غنكتبها هنا باش نبقى عاقلين 5 2 داكوغ. دونك هنا 5 و اكس بي شحال؟ بي راه عندي في لي دوني هي 2 اي ايكغيك او تنقلب عليها y a شحال؟ دونك سي 1 y سي 2 y b سي موان 1 مع هاد لو 1 مع هاد الموان تولي بلوس 1. دونك شنو يولي عندي دابا؟ الا حسبنا مزيان حلينا هاد ليكواسيون نلقاو اكس او شنو تتساوي 5 موان 2 3 موان 1 حولنا الجهه الاخرى تولي 1 بلوس 3 دونك تولي 4. y او شحال تساوي 2 زائد 1 3 وموان 1 الجهه الاخرى هي 4. دونك les coordonnées ديالها راه هي 4 4. D'accord. غادي نمشيو للكيسيون 5 قال لي فيريفي كو اون فيريفي اون لا لي كوردون او لا دروات دي. شنو هي ليكواسيون ديالو؟ لا دروات دي ليكواسيون ديالو كنا لقيناها هي هادي اكس موان ايكغيك ايكال 0 اكس موان ايكغيك ايكال 0. دونك باش نتاكد من او راه ابارتيان دي نمشي نعوض لي كوردوني ديال او في اكس و ايكغيك اي اون كتبوا هذا لي كوردون ديال او هي 4. دونك دابا نمشي نعوض هنا ونشوف واش فعلا هادشي يساوي لي 0. اكس نعوضوها ب اكس دي باردون اكس او نعوضو بلي كوردوني ديال او موان ايكغيك خاصني ملي نعوض نلقى 0 4 هنايا هنا 4 دونك سي 0 وبالتالي دونك عندي الحق نقول هنا او راه ابارتيان لا دروات دي. وهادي تري سامبل. شي ملي يقولك بين واحد النقطة ابارتيان لواحد لا دروات ونتا عارف ليكواسيون ديالو سير عوض غير لي كوردوني في ليكواسيون. الا لقيتي ليغاليتي يعني الا عوضتي في واحد الجهة ولقيت هادشي اللي كاين هنا دونك راه ابارتيان. D'accord. Et c'est terminé pour cette vidéo. Chers élèves, je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.